صلى الله عليه وسلم مسكنا مكرار رحمتك يا الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك على حجة من حسن صلواتك وعلى آبائك وأزواجك وذريتك عليهم مليا ما فيدا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تبصر وارزقنا وتمت فيها تبليغا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر وصل ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر ما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. الملائكة والأنبياء من ربهم من كل سلام يا بسم الله صلى الله عليه وسلم مسكر مكرار برحمتك يا الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. پریشانی دو فرما اے مولا سے تمہارے سارے بچے دے حاضر ہے فرما بچے زندگی دو فرما بھائی سب تجھ سے پورے تا